السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة. نتمنى يا رب تكونوا بخير وعلى خير، احوالكم واموركم يا رب مزيانه. فيديو جديد بعيدا عن les produits. اليوم جبت لكم واحد الوصفة اللي غزاله بزاف البنات، تهنيكم من الكلف، من التصبغات، من اثار الحبوب، من حروق الشمس، كذلك كترجعك بلاره. واحد الوصفة اللي المكونات ديالها جد بسيطة. نخليكم على فيديو تتبعوا المقادير وكذلك الطريقة ديال التحضير وكذلك طريقه الاستعمال. قبل ما نبداو ما تنساونيش like وكذلك التعاليق ديالكم الزوينة. بالنسبة للوصفه ديالنا غادي نحتاجو كمية ديال زيت الزيتون وواحد القرعة ديال الدجاج. بالنسبة ليا ما عنديش شي قرعه حجم ديالها صغير، خديت هذه الحجم ديالها كبير. هنا عندنا البنات شوية ديال الزعفران شعره كما كتشوفوا، وهنا خرقوم بلدي. وبالنسبة للخرقوم بلدي البنات ضروري تاخذوه وتطحنوه على يديكم، ما تاخذوش عبار، يعني ضروري تطحنوه باش تعرفوا شنو غديروا الوجه ديالكم. هادو هما المكونات ديالنا بثلاثة: زيت العود وزعفران شعره وكذلك الخرقوم بلدي. غنمروا للطريقة ديال التحضير. غناخذوا الزعفران ديالنا، غادي نضيفو على الزيت واحد نص ملعقة صغيرة حتى الملعقه مملوءة. هنا عندنا خرقوم بلدي، ملعقة كبيرة ديال الخرقوم بلدي. مهم نخلطوا هاد المكونات مزيان بالملعقه، ومن بعد غنديروهم في حمام مريم. غنديروا الماء ديالنا تيغلى وغنديروا عليه القرعة وغنخليوها واحد مده ربع ساعة حتى 20 دقيقة. من بعد ما كيبدا هاد الماء يغلى لينا كنخليوها، ما تخافوا والو، ما غتهرش القرعة. طيطلعوا هاد الفقاعات من الزيت ديالنا كما كتشوفوا ها نتوما. ومن بعد غنطفيو على الزيت ديالنا وغنخليوه حتى كيبرد تماما وكنسدو عليه. وبالنسبة لطريقه الاستعمال ما كنستعملوش البنات حتى كتفوت عليه واحد 3 ايام. كل نهار كنهزو هاد القرعة ديالنا كنخلطو بحال هكا وكنسدو على القرعة ديالنا وكنرجعو تاني لواحد البلاصة اللي هي مظلمة. النهار الثاني كذلك كنخلطو هاد الخليط وكنرجعوه لبلاصتو لمدة 3 ايام. من بعد غادي نبداو نطبقوه. بالنسبة لطريقه الاستعمال غنستعملوه بالليل، كديروا على الوجه ديالكم البلاصة اللي عندكم البقع، او كنديروا على الوجه ديالنا كامل، كنديروا به gommage وكنخليوه. بغيتي تخليه نص ساعة وتغسلي وجهك باش ما توسخيش فراشك، او انك كتخليه في وجهك حتى الصباح كتغسليه بالصابون وكديري المرطب ديالك والواقي الشمس ديالك كما العادة. بغيتي ديري لوجهك، ليديك، رجليك، اي بلاصة عندك فيها مناطق يعني ديال التصبغات يمكن انك ديريه. نتمنى الوصفة ديال اليوم تعجبكم. الى الفيديو المقبل ان شاء الله.